صافي، انا مرة مرة غنعيط لك باش حيت نفكرك. عيطي لي، répétez عليا. صافي. وانا هاكي هذه، دي معاك. صافي. سلسلة لا والو، دي معاك سلسلة فيها ايه الكرسي. سيري بنتي، في امان الله، سيري، الله يرضى عليك. اهلا اهلا. يلا خالتي، ما تهوليش علينا كاع. يلا باش ما ان شاء الله. يلا في امان الله، في امان الله، يلا في امان الله ولادي، في امان الله ولادي، في امان الله، يا ربي سبحانه. مشينا. مشينا. ها. مشينا. مشينا فيها. يا ربي يوصلهم على خير ويسلكم وراهم على خير وامور المسلمين كفى اجمعين، يا رب العرش العظيم، في امان الله. هو عنده الفلوس وانا ما عنديش، واش وهات مش بعدك تجيبه. Ça va et toi؟ Alors, شدي الطريق. Ouais, c'est parti pour la présentation. Eh oui, génial. Papa, là, on ambiance. اسمعي اسمعي. شنو داك شاري بلا مية ما كاش نابيل صافي. الو. اش كدير؟ شوف الدراري، واش صاحبي déjà معطلين وانت زيد كتوقف. كندير على الخير اصاحبي، راه فين غيخرج. دير الخير. جيت طريق ازرو ازرو. السلام، ça va خويا؟ ما كاين باس؟ طريق ازرو. شوية عليك، شوية عليك، شوية عليك. اش عندك؟ جمع راسك، زيد ما زيدك الفوق، زيدك الفوق. مني ساكن. زيدك الفوق، زيدك الفوق. مالكم؟ جمع راسك، زيدك الفوق، سير قدامي. هاي، حيد ليهم التليفونات ديالهم كاع وطفيهم. يلا يلا. غير موسيقى، غير موسيقى، غير موسيقى. يلا تحرك سلمي. اش كاين شي مشكل ولا كاين؟ ما عرفتش، ياك ما تغلطنا لكم مع شي واحد ولا؟ صوت وانت ساكت. فين غنمشيو؟ جهنم ان شاء الله. واش على اليمين ولا على الله؟ على اليمين، على اليمين. دور على اليمين. جينا نهار دير لهم. شكيب، شكيب، غنموت وانت كتفكر ليا في العرض. هادو غالطين في l'adresse. غيديروا بينا حنا كاع؟ ها شنو غيديروا؟ عمر، طلعوهم دغيا، يلا سربيو. حل عندك. بقاو مجموعين، بقاو مجموعين. ايه ايه، يلا زيد، ايه زيد، دخل. فين هو الامير اللي قال لنا يتلاقى معنا هنا؟ ما عرفتش. هاك، دخل ديك الخرشاشه اللي تحت. راه انا كنعرف نسوق، حتى لي السوارت. ما تعطلش. ان شاء الله. اللي كيحسب راسو معكم. عمر، حل عينك مزيان، انا راجع. اش كدير؟ سير جيب دوك البنات لهنا. ايه مزيانه هادي، خصنا نفرقوهم مزيانه. انتي وانتي تبعوني. واش ممكن اخويا؟ طلق منا، تبعيني، يلا ريح بلاصتك. واش ممكن تخليهم معنا؟ جلس بلاصتك انت. ايه، يلا جلس، جلس بلاصتك، جلس، زيد زيد، جلس جلس بلاصتك انت، يلا جلسوا بلاصتكم. سدوا عليهم. لا بلاش، ما لقيتش الساروت ديال الباب. نربطوهم. ما يحتاج. اجي خليك انت حاضي معاهم هنايا، ما تحرش من هنا. الله يخليك، شوية د الماء. كاينش. عافاك، البنت مريضه. ما كاينش، سمعتيني؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سمعتي شي حاجة؟ عيد جلس بحالك. شنو جلس؟ مال الهند؟ كيفاش مال الهند؟ جلسوا بركة من الصداع. كيفاش بركة من الصداع؟ واش كديروا البنت من القوالب؟ كيفاش كنديروا البنت؟ كتصحابونا حنا ما عندنا ما يدار، صلاك بحالكم. ها؟ قلت لكم باللي صحاب اللحية ما عندهمش مع ال viol وهاتك الاعراض، داكشي راه حرام. حرام يا وتقتلوا عباد الله، ماشي حرام. عاد شنو قلتي؟ عبد النبي يا صاحبي ريح عنينا. اجي اسمح لي. شنو؟ واش الله يخليك، واش ممكن تخليو البنات يجيو يريحوا معنا؟ واش كتساوي معايا؟ ها؟ راه قلت لك لا، يعني لا. الله يرحم باك. ما تبقاش تطلبني، راه واحد اللي كيقرر هنا هو انايا، كتسمع؟ انا اللي كنقول يجيو ولا ما يجيوش. جلست تما. خويا سد الباب، الله يسهل عليك. ساليتي؟ شتي اش كيدير الحشيش؟ زعما مدير. انا كاع ما كنكمي. C'est la peur qui me fait ça. La peur؟ انت كتخافي؟ كون كنت كتخافي تخافي من الله. انت الحشومة الاسلام، انت الحشومة الاسلام. مشات الاخرى في الصالون، تقدري تمشي مع الاخرين. كنت مزيانه ديك اللعيبة ما خليناهم بجوج. ايه ولكن حنا غير ثلاثة، من الاحسن يبقاو مجموعين باش يسهل علينا كلشي. عيطتي ليه؟ ما بقى ليه والو، شوية وغادي يوصل. ايوا واش غنديرو دابا؟ دابا اهم حاجة هي نحضيو مع الاخرين. واحد فيهم اللي خفتو يدير لنا الصداع. فطو معاه. نبداو به هو الاول. انا غادي نمشي نهضر معاه. حلو ودنيكم مزيان، خاص تعرفوا باللي نتوما هنا رهائن، رهائن باسم الجهاد، فبغيتكم تبقاو مهدنين وما نبغيش الدبانه تزنزن، وغتطبقوا داكشي اللي غنطلبو منكم وبالحرف. رهائن؟ ولكن حنا راه ماشي في حرب. مشيو تقودوا كاملين، جا كيخطب عليا انا. عبد الله يرحم باك، هذا تعصبوا غنمشيو فيها كاملين. باقي ما فهمتيش اش طاري. هادو ربعة ديال المفوتين وبركة تلقى تمشي. اول عملية عندك انت؟ حتى انا كنت غنمشي للعراق شهرين هادي، مي ما مكتبش. اجي، شنو تليفون عندك؟ نسيت ال chargeur ديالي. لا، سامسونج، ولكن دابا نمشي ان شاء الله. فين؟ العراق. غتكمل هاد l'opération غادي نمشي، الا ما اشتهتش انا. ان شاء الله. المهم الدراري قربوا، بغيت نوريكم شي حاجة. التليفون ما عطيتيش ليهم، عطيتهم الاخر ديال الخدمة. الحق هذا راه ما بقاش فيه السولد. هذا هو اللي خويتي لمو السولد. تفو تفو. ولكن راه باقي نقدروا نعيطوا للبوليس. ويلي، وكتلقى لها افغانستان كيستعملوا كلاشينكوف ديال الروس. عرفتي كي دايرة؟ كتهزها راه ثقيلة ثقيلة. عرفتي تقدر تمشي تنعس شي شوية، سير ترتاح. لا ما عيتش. بلاتي يا صاحبي، شنو ما فكرش غتقول لهم؟ اش غنقول لهم؟ غنهضر معاهم وصافي. الو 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 الو، السلام عليكم اخويا. لا اسمع، دابا حنايا واحد الفرقة ديال مصر. شكون اللي عنده فيكم تليفون نوكيا؟ بغيت ال chargeur. عندي chargeur في boîte à gants ديال الطوموبيل تحت. بلاصة الوحيدة اللي نقدروا نعيطوا منها وحنا مرتاحين هي الطواليت. اش من حتى في الطواليت راه الاخر بقى لاصق فيا. لا ما غنتسناوش الامير، غادي نتسناو. ياك الشيخ قالنا غادي نلقاو الامير هنا. غادي يجي ان شاء الله. الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذاك الكامس بقى واقف حدا الباب وخلى الباب محلول. ماشي مشكل، فيقوا الدريات ونشوفوا شي وحده فيهم الا قدرت تعيط. فين خليتيه؟ شنو التليفون؟ حطيتو تما حدا واحد القيشه، كاين شي قراعي ديال المناضه خاويين حطيتو بيناتهم. كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. دابا اش غنديرو؟ دابا اش غنديرو؟ خاصني نعيطو باش نعرف فوقاش غادي يجي، واش غيجي ولا لا، فوقاش خاصنا نقتلوهم، واش غادي ندفنوهم هنا. لا ما غاديش ندفنوهم. كيفاش؟ ما غاديش ندفنوهم. هو اللي كيقرر واش غادي ندفنوهم ولا لا. خليكم حاضين معاهم، انا غادي نعيط ليه باش نعرف كلشي. شك مش طواليت. سير دخل عند الاخرين، دخل. مقلقين شيئا ما ولا عاقوا باللي راهم غاطين وما عندهم ما يديروا بينا. عنده الحق ناري اخويا، التفاؤل ديالك انا ما كنعرفش من كتجيبو انت بعدا. خمم غير شوية يا صاحبي، كون كانوا غيقتلونا غيقتلونا تما، ما يجيبوناش حتى لهنايا. واخا سي التفاؤل كلامك هو الكبير، نفترضوا كاع هاد الناس مكلخين حمير، راه ما غاديش تلقاونا، راه شفنا لهم كمامرهم. انظر ما كيجاوبش. هادشي راه ماشي معقول. لقيت الحل، نفطو معاهم ونمشيو من هنا. اش بالك في هادشي؟ انا اللي بغيت نعرف علاش ما كيجاوبش في التليفون. قتلوهم. علاش ما جاش لهنا؟ قتلهم. وناري مصارني كيتقطعوا، واش هاد الناس ما غيعطوناش ناكلو؟ Bon دراري، انا غادي نمشي نشوف مع داك الكبير الا بغا يخلونا نمشيو. اي غادي، بغيت غير نخرج. دخل داخل. نخرج غير ضربني غير شوية البرد، ما عنديش فين نهرب، ما تخافش. قلت لك دخل داخل. خليه غير خليه، ما عندوش فين غيمشي. الدنيا عندكم زينة هنايا. بيني وبينك كاين شي غلط، ما عرفتش. حنا فرقه صغيرة هكاك ديال المسرح، même pas des professionnels. واخا تقتلونا كاع شكون غيتسوق؟ Mis à part والدينا bien sûr. ممكن تخليني نعيط للمسرح، قول لهم راه طرات لينا accident البارح في الطريق ولا شي حاجة، غادي نديرو بحال حتى شي حاجة ما طراتش وغادي نساو هادشي كامل. اش طار لك اخويا؟ انا ماشي خوك، فهمتي؟ ماشي خوك. قلت هكا غير حيت كنقولوا كلنا خوت في الاسلام. انت ماشي مسلم، نتوما كاملين ماشي مسلمين، ودابا غتبقى وانت ساكت ولا غتمشي تدخل مع الاخرين؟ غادي نبقى، غادي نقدروا نبقاو كاملين حنا الاولاد وتصيفطوا نتوما البنات، حيت نجمه عندها معينة شي شوية ولا تعطلت عليها صافي بركة، سير تدخل مع الاخرين، سير تدخل. شكرا. انا حق عبد المدير تم بعد. مشغول، الخط مشغول. راه مزيانه هادي. دابا حنا شنو درنا لكم؟ ها اش بغيتو عندنا؟ انت بعدا ما خصكش كاع تكون لابسه بحال هكا، راه حرام. عندك الحق، خصك تبدلي. فين هو ال sac ديالك؟ كي داير؟ بغيت انا sac ي عافاك. ماشي حسن كون دخلتي؟ لا. في غادي انت؟ بغيت غنمشي نجيب ال sac لديك المتبرجة تعطيني السوارت. الله يخليك امشي انا، خصني نشوف شي حاجة لتحت. عيط لك الامير؟ مازال كنتسنى. ما بغيتوش يعيطوا لك ال portable ديالي مشغول. مصطفى زعما الامير قالنا خاصنا نقتلوهم ضروري. راه الصاك ديال هذيك راه قوي. قتلهم. زكا برجلك. جلس بلاصتك، قلب بعدا شوف اش فيه. لكن لبسي هادي. غادي تلبسي داكشي اللي عطاكو بالزربه. تحركش، رجع لبلاصتك. قلت لك لبسي داكشي اللي عطاك ولا راه غادي ندبر معاك. يلا. عرفتي شنو؟ خص اللي مشى فينا للطواليت يبقى يعيط ويقطع يعيط ويقطع يعيط ويقطع حتى déranger l'opérateur وما تخليش يجاوب. جوج ثلاث المرات وحبس. انا نقدر الا برزناهم شي شوية يلوكاليزيو النمرة اللي مبرزناها. ولكن خصنا نزربو. ال batterie ديال التليفون faible، بقات فيه شرطه واحدة. وسير عندهم خذ ال chargeur اللي عطيناهم. وبتخراج العينين. ربيع، الله يعطيني صاحبي وجهك، كيفاش كنقدر تنكد على هاد المصيبه؟ خوك راه روني كولمان، بلا انا نشدن بلا ما نعاود لك. مازال ما كيجاوبش. ياك ما غلطتي في النمره؟ كيفاش غلطت في النمره؟ ماشي لك انت، راه كتوقع. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نوامر كاع حافظهم ويمكن اكثر من سميتي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما فهمت والو. ما كاين حتى شي حاجه غادي تتفهم، خاصنا نتسناو وصافي، ما كاينش شي حاجه اخرى. نتسنى. خاص تحضيو معاهم، انا يمكن غادي نرجع لازرو. جلسي بحالك. دابا شنو كدير؟ كنقلب. تعرف نلقى شي موس هنا ولا شي حاجه؟ موس؟ واش قالوا عليك انا شمكاره كنتسرف بالماس في الزنقه؟ اش هادشي؟ الحشيش هذا. الحشيش؟ هادشي علاش قلتي لي نجيب لك الساك؟ دوي. هادشي علاش قلتي لي نجيب لك الساك ياك؟ باش نشارك معاك في هاد المنكر، نعلت الله وعليك. تنكمي وماشي سوقك. امي اللي ولدتني ما كتهضرش معايا بحال هكا. نعلت الله وعليك انت وديك امك اللي ما عرفتش تربيك، كون عرفت تربيك ما تخليكش توصل لهاد الحاله، سمعتي؟ قالت لك امك. الله يمسخك انت وامك. مين جبت هادشي؟ جبتو معايا. اجي شتو تعطل هذا شويه. كتعرفو مزيان؟ كيفاش كنعرفو مزيان؟ كيفاش كنعرفو مزيان؟ سولتك واش كتعرفو مزيان. مصطفى راه عامين هو في الحبس وما عمرو ما باعني. راه سولتك راه شتو تعطل. ماشي باش كنا في الخيريه ما كان حتى شي واحد كيقد يحط يدي عليا. كنت كتقولي هاد الهضره زعما. لا راه لا مصطفى غادي يرجع. واش كنت علاش اش كنتو كديروا قبل ما تمشيو للحبس؟ دابا كيفاش نكلخ بحال هذا معقد مسيوق يهضر على امي انا بحال هكذا؟ امي بنت 23 عام مطلقه بثلاثه ديال البنات. علاش؟ حيت موسخ بحال هذا فوق واحد النهار على الصباح وقال لك الشرع عطانا 4. ربيعه الكوابن غسلاتهم باش تربي وتقري هاد البنات. حتى شي واحد في عائلتنا ما كان كيحترمنا، حتى في دار جدودي ما كاين غير هادو بنات مولاي علي وهادو ولاد سيدي احمد، وحنا غير بنات ربيعه. ايه تنكمي وكنشرب وكندير اللي بغيت، ولكن عمرني ما اديت شي واحد، وحتى امي عمرها ما ادات شي واحد. حتى با اللي كان تيصبحها معيور وعصا. نهار نجحت في الباك قال لي الحمار ديال عقلي سيري جري فرحيه. ما وقفت حتى الباب دارو، حلت لي مرتو كتطلع فيا وكتهبط، هي تقول لي الحاج الحاج. تكلم، شي حد كيسول عليك. صور صاحبي، صورة صاحبي مسمي راسو الحاج. كرهت راسي، رجعت فحالي كنجري. من هذاك النهار قررت باش ما نكونش بنت الحاج، انا بنت ربيعة بوحدها. J'en suis fière. حيدي داكشي من رجليك. قلت لك تحيدي داكشي من رجليك ولا غادي. والله تقيسني، والله تنغوت. بعد مني، بعد مني. خليها تيجي مصطفى يهضر معاك. بعد مني، خليها. هضرت معاك. عيط ليه في كاع النوامر اللي عطاني وما كيجاوبش. انا هضرت معاكم، صفتو معاهم. لا، خاصنا نتسناو، ما يمكنش ناخذ شي قرار قبل لا يجي. عمر غادي تمشي لازرو، غتاخذ هاد الطريق هادي طواله وحده وغتخرج فيها نيشان، عرفتي؟ نلقاها. نقدر نمشي انا، عاقل على الطريق. بلاش، ما كاينلاش. غادي تجيب معاك كاع الجرائد اللي كاينين وغتشري لهادوك ما ياكلوا. شوف اللي ترجع رد البال يشوفك شي حد. يتوفق اخي. مالك اش كاين ياك لاباس؟ الجورنال تصور، تصور. عرفونا عرفونا عرفونا. خاصنا نمشيو، خاصنا نمشيو، خاصنا نمشيو. حيدوا من هنا، حيدوا من هنا. خاصنا نمشيو. عرفونا شنو هنا. صافي صافي صافي. يلا. اش غنديرو دابا؟ من دابا الفوق انا بوحدي اللي غنبدا نمشي لازرو. خاصنا نفكروا كيفاش ديروا تبدلوا الشكل ديالكم ملي نمشيو بحالنا من هنا. عيط على الشيخ. لا. Tu sais quoi؟ باللي بيناتهم شي صداع. هادوك ما تلقايش الخواض بيناتهم. علاش قطعتي؟ علاش قطعتي؟ قال لنا ما تعيطوش، هي ما تعيطوش، ما عندناش الحق نعيطوا دابا. النمرة دابا طلعت، ما غاديش يكون كيتصنتوا ليه، حيت غادي البوليس يعرفونا كاينين هنايا، المات ولا غادي يعرفونا. بركة عمر، بركة ما تسول فيا عمر. عمر. انا راه بحالي بحالك، ما عرف والو. صاب لك كنت ناعس. كنتي غادي. ايه شو وقع؟ ياك لاباس؟ داني الناس وكان غادي يهرب. كذاب. ما كنتيش ناعس كذاب، انت كذبتي. فحالك فحالنا دابا وفحال كاع عباد. اسمع انت، اسمع قسما بالله. خلي عليك سيدي ربي في التقار. هادشي اللي كديرو حتى شي علاقة بالاسلام. والسيدي ربي قال لك لقى فحال الكلب، تسنى الشيخ يجي باش يقول لكم. عنده الصح، نتوما كون كنتو براسو كون هربتو. دابا حنا علاش جالسين هنا؟ اش كنتسناو؟ سرقتوهم نفضوا معاهم. انت اسكت هاد الخرايه، هادشي اللي كتعرف دير غير تقتل. انت ما سكتينا. فين بغيتي توصل هادشي؟ فين ما بغى يوصل يوصل، ما غنخليش انا الزماكري ديال الخلا ما كيعرف تيقرا العربية يجي يعلمنا انا شنو هو الدين. اش من دين كتهضري عليه؟ ها اش من دين؟ هي القصاره حتى الفجر والحشيش. كذابه، راجل مع راسك مخيرة. شوفي غادي تسكتي انت ولا راني غادي. شو باغي تضرب؟ يلا ضربني انا قدامك. راجله ضرب. ما يقدرش. ها ضربه ولا غادي تسنى تيعيط لك الشيخ يقول لك كيفاش تضرب العيالات في الدين. عيط ليه، عيط ليه، قول لي كيفاش بغيت نعيط لواحد سيدي كيفاش نضربها في الدين. عيط. الو ما كلشي داخل. يلا سير. ما عمرك ما تقول لي الزماكري. صافي دخلها، صافي صافي. خاصنا نلقاو حل، خاص الحل. هادشي ما خاصوش يكمل بحال هكا، خصنا نلقاو شي حل، خاص حل. شنو؟ انا كيبان ليا عقاب حسن، عقاب حتى جزاء، جزاء مزيان. جزاء كنا كان عندنا الانترنت راه نقدروا زعما باش نديروا شي ترجم. اش بغيتي؟ الدراري بغينا نمشيو للطواليت الا كان ممكن. سير سير للصالون، حنا جايين عندكم، سير. عرفتي شنو طاري؟ باش نهضر معايا في شكال غتقدر الهضرة ديال البارح حلات لي معايا على شي حويجات. Tu penses؟ الدراري الا مشينا تخرجنا من هنا direct البوليس ياك؟ شوية الزهر نقدروا نلعبوا اليوم بالليل في فاس. الو الو. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله خاتم النبيين والمرسلين. بادئ ببدء، نحن جماعة الجهاد التي تسعى إلى الهداية والصواب والرجوع إلى طريق النور والصراط المستقيم، هداية بكلام الله الحق وتبعا لسيرة نبيه الكريم عليه أفضل الصلوات والسلام. قررنا ما يلي: تطبيق حد القتل على هذه الجماعة من الشباب الذين اتبعوا أهواءهم وأغواهم الشيطان وذللهم عن ذكر الله، وهذا جزاء من ارتد عن دين الله. الصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما فهمتش، واش ممكن تعاود تشرح لينا؟ ما كتفهميش العربية؟ لا كنفهم العربية، ولكن ما تنفهمش الخطابات. غادي نقتلكم، هذا هو الجزاء، العقاب. ما كنهضرش معاك انت الزباكري، بغيتو تقتلونا باش من الحق، وشكون اللي كيقرر هادشي؟ هذا كلام الله، وحنا كنطبقوا الشريعة الإسلامية. اسمع اسمع، شوف اسمعني مزيان، راه عندنا فلوس، والله الا عندنا بزاف ديال الفلوس، لا والله العظيم. خذوه يلا. لا لا ما بغيتش، ما بغيتش. الله يرحمكم الوالدين، الله يرحمكم الوالدين، ما بغيتش نموت، ما بغيتش نموت. بركة. ديوني انا بلاصتو، كلشي غادي يمشي. بغيت نكون انا الاولى، انا اللي كنقرر الموت ديالي ماشي انت. بلاتي عمر، بلاتي. سامح لي، 4 ايام هادي وحنا هنايا وما عطيتينيش فرصة نهضر معاك. ما كاين ما يتقال. الا كنتي خايف تهضر معايا هذا يعني انك ما متيقنش بهادشي اللي غدير. الايمان ديالنا ما فيه شك. انا متاكد، ولكن حتى في الاسلام ما تقدرش تقتل شي واحد بلا ما تعطيه فرصة يدافع على راسو. وشحال ديال الاخوان ديالنا هنا في الحبس ما عمر ما تعطاتهم ولو فرصة واحدة باش يدافعوا على نفوسهم. متفق معك، وحتى انا ما عجبنيش الحال، ولكن انت دابا انت كتقلد هاد الناس اللي كتجاهد ضدهم. واخا قول، انا كنسمع. على حسب ما فهمت من هضرتكم قبيلة معايا كتاخذوا علينا التوجه واختيار الفن كنمط العيش، وهذا من وجهة نظركم نتوما. وهاد الرباعه ديال الحشيشيه كما الاخ مول الازرق قبيلة سماهم، كنتي تقدر تلقاهم في اي مسلسل مقود مدعمو ال système باش ينعس عباد الله، ولكن لا، حتى شي واحد فينا ما مستعد يضحك ولو غير على مواطن واحد في هاد البلاد. من جهة اخرى حسيت في هضرتك قبيلة انك كتلومني على الممارسات ديال ال système تجاه الاخوان ديالكم. 14 سبتمبر 82 الوالد ديالي انا خرج يجيب غير باكية الكارو من الصكه اللي في راس الدرب. كانت عندي 4 سنين وانا باقي كنتسناه. ما عرفتش علاش، ولكن متاكد انه تعذب وداز عليه الويل وتصفق وتدفن في شي حفره في شي خلا، وباقي كنتسناه. المغرب تبدل وانا باقي كنتسناه. اختاريت نناضل بالفن باش حتى شي بات ما يبقى يغيب على ولادو 26 عام بلا ما يعرفوه فين مشى. علاش؟ غير حيت ما بغاش يفكر كيف ما الناس اللي صايقين هاد البلاد بغاوه يفكر. بغيت نهنيك، قدرتي تاخذ قرار بحال هذا بلا ما تحتاج للامير لا للشيخ لا حتى شي واحد. برافو. انا ما غاديش نطلب منك ما تقتلنيش، خديتي قرارك غادي نحترمه، ولكن غنطلب منك وبالحاح انك تحترم اخر رغبة في حياتي واخر رغبة في حياة الدراري كاملين. قول اش بغيتي تقول، جينا من الاخر. عامين هادي وحنا خدامين في المسرحية، جمعنا الفلوس وتسلفنا وطلبنا. السبت اللي جبتونا هنايا كنا غادي نلعبوا العرض الاول، ما كتابش. دابا بغيت تخليونا نلعبوا العرض ومن بعد قتلونا، ولا احسن من هذا الشيء. الا كان الموت ديالي انا غتبدل شي حاجة في هذه البلاد، ارى هذاك الفردي انا نفرقع دين مو هذا الراس. مصطفى انا وياك راه بحال بحال، بجوجنا باغيين نبدلو شي حاجة في هذه البلاد. غير انا الا كانت la méthode ديالي ما صدقاتش انا ما متحد. احترمتك، خصك تحترمني. هادشي ديالكم شحال في هاد الوقت؟ ساعة، ساعتين. غتعطيونا هنا حتى نهار الجمعة، غادي نلعبوا لكم المسرحية مورا الجمعة ومن بعد قتلونا، غنمشيو لجهنم نتوما غتمشيو لكازا. لا لا لا، غنربحوا الوقت. مزيانه اللي خليناهم حتى الجمعة، ماشي مزيانه. عيط على الشيخ. لا هي لا، راه نعيط عليه، تخلى علينا الشيخ. ما عندكش الحق تقول هاد الهضرة، الشيخ ما عمرو ما يتخلى علينا، ما عمرو غيتخلى علينا. غادي نقبلو من نهار ربحو الوقت، ومنها نقدر نمشي نصيفط ايميل للشيخ. لا ما تصيفطش الايميل، البوليس يقدروا يلوكاليزيو منين صيفطتي الايميل. لا غنصيفط لواحد السيد في سويسرا هو اللي غيصيفطو ليه. مزيانه هاد القضية ديال الجمعة، مزيانه لنا حتى حنا صافي. عندك الشكل شمل. ربيع ربيع تلقى السراح اخويا. انا مبقاش عندي الخاطر نلعب هاد المسرحية، والنعمة راه مهمة في المسرحية، غادي تلعب معنا ربيع. التليفون في الطواليت طفى. ماشي مشكل، مولا ربي مالك انت؟ حني حنا اخويا، حني حنا حني حنا. اش كاين؟ لا والو، بغيت غنقول لك على امك. مال امي عاوتاني؟ والو نقول لك سمحي لي حيت ديك النهار ما Vas-y. Vas-y. والحمامات الطويات. مالو كيشوف الناس بحال هكا؟ ما تخافش، ما كيعض ما كيغوت. الله يمسخك، ربي خلقك في احسن صوره وانت كتعيب في الحمار. سامح لي يا خويا الله يخليك. On travaille là. تعيب حمار خدمة هادي. اولا هذاك ماشي حمار، ها؟ هذا نعامه. هكذا في الوقت كيهضر معايا زعما intello. واش غتسكتونا ولا لا؟ ما نخدم. اسكت اسكت، on est en train de travailler يا صاحبي. عطوني شي سكات. ماشي انت اللي غتقول لنا نسكتوا ولا انت ندويو، سمعتي؟ نعلة الله وعليكم. نعاودو من الاول، نعاودو الربيع من الاول، من الدخلة ديال عبدو او من الدخلة ديال الربيع الاولى. هذه النشرة. وزير الداخلية يعلن أن السلطات قد وجدت جثة أبو أكرم الملقب بالأمير، والذي كان متابعا طيلة هذا الأسبوع. من خلال التحقيق يبدو أنه قتل برصاصة في رأسه من طرف أحد. تيقولوا بلي لقاو الجثة ديال الامير. مات؟ ما عرفتش، هادشي اللي سمعت، ما عرف. برفقة الأستاذ رويشة محمد مؤلف كتاب الإرهاب والعولمة. اش كاين؟ مات الامير، قالوها في الراديو. لا لله ولا إليه راجعون. قالوا الجماعة هي اللي قتلته. زعما الجماعة تكون قتلته. كذوب. هادشي اللي قالوا في الراديو. كذوب. هادشي كذوب. ديك الغنية ديال قبيلة يمكن هذيك اللي كان كيتصنت الوالد فاش كنت صغير. هذوك كيقولوا الناس الغيوان معروفين. الولد فين هو؟ في فرنسا. كيجي من المغرب مرة مرة. في الكوما 5 سنين هادي. الله يشافي. دار كسيدة، الشراب اللي خرج عليه. كتشوفو مرة مرة؟ لا، ما بغيتش نشوفو. الله يسمحنا من الوالدين. الوالدة؟ كنت معاه في الطوموبيل. الله يرحمه. شكيب، خايفش من الموت؟ بيني وبينك خارف ضروري. بايناش فيك. اجي عندك فين غادي تمشي انت من بعد؟ فين غادي تقدر تجلس؟ فين غتهرب؟ فهمنا في كازا وفي اكادير، ولكن شحال هادي ما شفتهم. ضروري نتفرقوا. ضروري، ولكن المهم الصباح نقدر نهبط عاوتاني للمدينة ونشوف نقدر نوصل شي حاجة جديدة. ما تعرف، ما نعرف. دخلوا يلا. نقدر نسولك واحد السؤال؟ لا. بغيت نعرف فيها واحد الحاجة. علاش؟ هادو ماشي بنادم، ميمكنش يكونوا بنادم. ولكن هاد الناس عندهم الحق، ولكن هما اللي عندهم الحق وحنا اللي غالطين. شكي حنا نقدروا نكونوا غالطين، ولكن هما راه ما يمكنش يكون عندهم الحق. الله يخليك غير انا. استغفر الله. لا والله جيت يما كان غيديني الناس. واخا سير ترتاح، سير. حيد عليا داك الموسيقى دابا، يلا سربي. عرفت كتقول لي هادشي حرام والشطيح حرام، ولكن هادشي راه داخل في المسرحية عندنا. الا داخل حيد عليا الطرف. ما يمكنش نحيدو وانت عطيتيني كلمة. واخا حيدها دابا ومن بعد ديروها بشوية. اصلا هو الحرام، هاد الناس الا شدوا ال pouvoir في هاد البلاد ما شنو غيديروا. عاود اش قلتي؟ ها؟ عاود اش قلتي؟ لا والو، غير دويت مع راسي انا. والله حتى ردها بيض وكحل. اجي قول لي الا قرعت وحسنت ما غاديش يعرفوني. وصلتي مصطفى على rasoir؟ زين. اجي زعما ما تكونش الجماعة ناوية تقتلنا؟ لا، علاش قتلونا؟ هاد القضاء الامير هو اللي دار شي خطا، حنا خصنا نتبعوا خدمتنا، خصنا نتبعوا الاوامر. عندك صح، نتبعوا خدمتنا، نتبعوا الاوامر. اش كاين البوليس؟ كيفاش البوليس؟ اش جاو يديروا هنا؟ ما عرفتش اش كيديروا دابا. بلاتي صافي مشاو دابا يرجعوا. عرفتي شنو؟ خصنا نمشيو من هنا. لا انا غنمشي حتى يجي مصطفى. ياك ما شدوه؟ شدوه، كون شدوه كون جا لهنا. ياك ما قتلوه؟ قتلوه كيفاش؟ خصنا نمشيو. بغيت تمشي سير، انا ما غنمشي حتى يجي مصطفى. اش غنديروا دابا؟ اجي نمشيو نشوفوا الجهة الاخرى واش مشى. هادو كاملين شي كمايا في شكال. شنو وقع؟ مصطفى ياك لاباس؟ الحمد لله ملي جينا نسحبوا البوليس شدوك. بوليس؟ فين هما دابا؟ ما عرفتش، داروا مع الدور لهاد الجهة. ماشي راه بحال والو يرجعوا، بحال والو غيرجعوا. ما كاين والو. نضر كاين شي جديد؟ الرسالة وصلات، قول له غير صيفطها ليه هو. الحمد لله. نصحني باش ما نتحركوش من هنا. الحمد لله. واش قال لك على هادو؟ عمر غادي تمشي تقول لهم داكشي ديالهم غيديروه بالليل، باش هكا في العشية يبقى لي الوقت نهبط للمدينة هنايا نشوف واش شي معلومات جديدة ولا باقي. انا غادي نمشي. شتي معاك les rasoirs؟ شنو هو؟ باش نحسن. من بعد صافي دخلوا، غنكفر عليكم. شنو بغيتي؟ ياك قلتي حتى من ورا الغدا. جيت غنقول لكم ان شاء الله حتى العشية مورا العشاء. اجي اسمع بلاتي اسمح لي، انا عييت اخويا ما بقيتش قادر نصبر. بغيتو تقتلونا قتلونا دابا. لا غير خليكم نكملوا. ما بقات لا مسرحية اللي يديك اللي يخليك دابا. صافي صافي ما ديرش، غير مقلق شوية. صافي ما مخلقش هادو، صافي مني. زيد شكيب، زيد شكيب. مالك اخويا؟ ما تجيش حتى دابا حتى لاشي. مالك؟ زير معايا اخويا، زير. ما بغيتش نموت عبني، ما بغيتش نموت. ما غاديش نموتو. تفكر ال plan ديالنا. فين هما ال plan يصدق لينا شي plan؟ هاد ال plan غيصدق والله، تيصدق شكيب، والله تيصدق. مسرحية الى الخلا، عامين حنا مضاربين معاها وفي الاخر غادي نموتو بلا ما نلعبوها. غادي نلعبوها اليوم ونلعبوها غدا ونلعبوها بعد ونلعبوها حتى العام الجاي يا شكيب. ما باغيش نموت وندفن بحال با في حفره في الخلا، ما نتغسل ما نتكفل ما يمشي في كنازتي حتى شي واحد. لا شكيب، لا ما غاديش تموت، ما غاديش تموت يا شكيب، ما غاديش تموت. ما غاديش نموت، ما غاديش نموت. واحد النهار كنت لقيت واحد الكاسيطه في الدار، داكشي ديال الدين وعذاب القمر. عرفتي اش تيقولوا؟ داك السيد تيهضر على قال زعما الا كان شي واحد مات وكانت الاعمال ديالو خايبة تيتزير عليه القبر، تيبداو يخرجوا له الحنوشه والعقارب. واش بصح؟ وهادو اللي غيقتلونا شنو غيوقع ليهم هما؟ العشاء الا بغيتو تتعشاو. لا، في المسرح ما كناكلوش حتى من بعد العرض. كيفاش؟ والو. المهم على العشاء. السلام عليكم. نعم. الشرطة. Doucement, doucement, doucement. براك. براك براك براك. اش خدام؟ هذا voilà journalier. صحفي. صحفي. بركات. أمير دق ليه جوج. بلاتي بلاتي بلاتي. دق ليه ثلاثة. زيد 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 أزيد أزيد هنا أزيد زيد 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 زيد. واه صاحبي كرهت ندي معايا. ما تدفعش. واخا ما تلمسنيش. مرا مرا مرا. قيس. كاين واحد الاخ هنا في الباب. اخ؟ هنا اخ؟ هنا اخ في الباب، الا قدرتي تلتحق به. في سبيطار الامراض العقلية هنا اخ؟ كاين. ها؟ خذوه عنده. الاخ سمير. الله اكبر. الله اكبر. سمير هنا. الله اكبر. يلا. الله. ما تضربش. ملي كنت صغيرة والمدير ديال الخيرية كان ديما تيتكرفس عليا مرة وجوج وثلاثة كل نهار. اش درت؟ ما عاد في الاول ما كنتش فاهمه، ولكن من بعد ملي فهمت وانا غنرحمو. انا راه ما حمقاش، هو اللي بغى يحمقني. قول لي غير يكون هاني، ساعدتم حنا غادي نتكلفوا بكلشي، شحال عندنا منه. rotation de la Terre. Les experts de la NASA sont maintenant convaincus que la comète Spring s'écrasera contre notre planète dans exactement 85 jours, induisant ainsi la destruction totale de notre chère planète. Le Conseil de sécurité vient de voter à l'unanimité la libération de tous les prisonniers politiques ou de droit commun avant minuit. Je répète, En tout cas, je suis libre. à toute la population de la Terre. Les experts من اليوم ما غاديش نبقى محتاج ندير مسطي. تنتيا ما بقيتيش محتاج لهذاك ولد الزنا. ضربوا برجليك حسن. ها هاد الراس نيت عنده داير بحال الكره. لا يا جماعة، لحظة بس. وهنا يا جماعة هقول لكم ظاهرة تاريخية، واحد اسمه دييجو أرماندو مارادونا في الهدف التاريخي لما مارادونا رقص الأول، رقص الثاني والثالث والرابع، والجول جابه بإيده يا جماعة. يبقى مارادونا غشاش، والغش حرام، والجول ده حرام. ومارادونا من أهل الكتاب، ربنا أوصانا على أهل الكتاب وقال لنا، والله أنا مش عارف قال إيه، بس يعني قال حاجة لا حول ولا قوة إلا بالله. Thank you.